ضيفتنا داليا سعفان. داليا بتشتغل ايه؟ شريك ومدير تدريب في شركه، بس مش عايزين نقول اسم الشركه، ففي شركه متخصصه في التنميه البشريه وتنميه التفكير. اهلا بيك يا استاذه داليا. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. ايه الشماعات والحاجات الحلوه؟ الشماعه والنضاره وحاجات كتير. قولي لنا بقى انت ايه حكايه الاربع اسباب للسعاده دول؟ يعني خليني كده الاول عرفينا بنفسك الاول. انا داليا سعفان، شريك ومدير تدريب في احدى الشركات اللي بتشتغل في تغيير النمط الفكري والتنميه البشريه. والشركه دي موجوده من اكتر من 7 سنين دلوقتي. والبدايه بتاعت الشركه كانت هو ليه احنا مش بالانتاجيه اللي المفروض نبقى بيها، وليه مش احنا مش بالسعاده اللي المفروض نكون بيها، وليه احنا كشعب حتى مش بالايجابيه اللي المفروض نكون بيها، مع ان القران والانجيل والكتب السماويه كلها بيدعوا لده. صحيح. فليه ايه اللينك اللي مش موجود؟ واحنا عندنا نزعه دينيه ومؤمنين. اكزاكتلي. احنا كشعب متدين جدا سواء مسلمين او مسيحيين. طب ليه احنا مش عايشين ده؟ ليه دايما ما عندناش حسن ظن جامد بربنا؟ ليه دايما حاسين ان بكره مش هيبقى احسن؟ ليه دايما بنقول مفيش امل، مفيش حاجه بتتغير، مفيش حد بيتغير؟ ليه ده؟ فده كان البدايه، ان ليه دايما احنا زي ما كده بنقول مش بنفعل ما نقول، عندنا قيم رائعه بس مش بنطبقها ومش بنعملها. فدي كانت بدايه الشركه، وده اللي اكشولي بنعمله كل يوم، ان احنا ازاي احنا بقى كمصريين نغير طريقه تفكيرنا، ازاي ندرك حاجات مختلفة، نبقى إيجابيين عشان نبقى أنجح، منتجين وأسعد. هل نقدر نعمل ده؟ ده اللي احنا بنحاول نوصله للناس. طب وصلي بقى للناس. وأول حاجة بنوصلها للناس وبنقول عليها هي الشماعة السوداء اللي في إيدي دي، اللي هي. طب بس الأول أنت متخرجة منين؟ أنا متخرجة ببساطة شديدة من تجارة إنجليزي جامعة القاهرة، ومعايا MBA من الجامعة الأمريكية، مدربة دولية معتمدة من جامعة فلوريدا. تنمية بشرية كله. ومعتمدة من حاجة اسمها CTT، هو مركز بارت للقيم في أمريكا. فده انت واخده شهادات تؤهلك تماما للعمل ده. اكزاكتلي. فده احنا فأول حاجة خالص احنا لقينا ان احنا عندنا ثقافة الشماعات. احنا كمصريين اصل السبب في ابويا، اكزاكتلي، اصل السبب في مراتي، اصل السبب في الحكومه، اصل السبب في البلد، اصل انا مش مبسوطه عشان شغلي بعيد عن البيت، اصل انا مش مبسوطه عشان الدنيا زحمه، اصل انا مش مبسوطه عشان مديري مضايقني، اصل انا مش مبسوطه عشان مراتي، اصل انا لو كنت على فكره بشتغل في الشركه دي كنت بقيت اسعد واحد، ولو كنت عايش في امريكا دلوقتي كان زماني اسعد واحد. فاحنا عندنا كلتشر او ثقافه الشماعات. الناس لما بتبتدي تدرك ده حياتها بتتغير، ودي أول حاجة. لأن لازم ندرك على فكرة كشعب أو على المستوى الفردي، إن أنا لو فضلت معلق الشماعة مفيش حاجة هتتغير. هو على فكرة ربنا قال طبيعي. أنت مش هتغير حياتك غير ما تغير نفسك. صحيح. وأول حاجة هتغيرها إن أنت تبتدي تشوف إيه الشماعات اللي أنت بتعلقها. فده أول حاجة لازم الواحد يبتدي يدرك إن الموضوع كله في أفكارك. هل أنت ممكن تبقى سعيد؟ هل انت ممكن تبقى ناجح؟ هل انت ممكن تبقى منتج؟ الموضوع كله في افكارك. اول فكره دايما بقولها للناس ان انت لازم تدرك ان كل الناس اللي في الدنيا بيحصل لها ظروف. احنا واحده من اصعب الحاجات عندنا يا استاذ محمود ان احنا بنعيش في دور المفاجاه. بيحصل لي وبيحصل لي. لا، هو مفيش مفاجاه على فكره. هو ربنا قال على فكره احنا كلنا هيحصل لنا حاجات. لقد خلقنا انسانا في كبد. بس كده. قران، انجيل، هات ايات هتلاقي ان كل الناس بيحصل لها ظروف، لان ربنا عادل. الناس مش مدركه هذا الكلام، مش مدركه. ومش بس كده، لا هي مدركه بس ما بتطبقوش على نفسها. ما هو ده الادراك. يعني هي مدركه ان المولى سبحانه وتعالى عادل وكل الناس مؤمنه بده. أيوة. لكن ما بطبقوش على نفسي. هي بقى انا عايزه ادي حضرتك حته بقى هنا، ان احنا عارفين لكن مش مدركين. وعشان كده احنا عارفين ان ربنا عادل، لكن لغايه دلوقتي باجي ابص على زميلي، اشمعنى انا يا رب اللي بيحصل لي؟ اشمعنى انا ما عنديش ده؟ لاني مش مدرك حاجه مهمه جدا، ان يوم ما ربنا بيديني تحدي على المستوى الشخصي على فكره في حياتي، يديني شخصيه صعبه في حياتي، يديني ظرف صعب، هو مديهولي على مقاسي، هو على قدي، انا استحمله. ده هو ربنا كده بيقول لك كده، انت تقدر لا تستحمل. نكلف نفسا الا وسعها. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. فالموضوع كله ان انت تدرك ان وات ايفر اللي بيحصل لك عضلات. ربنا لما اداك تشالنج او تحدي كبير في حياتك على فكره انت عندك العضلات اللي تاخده، ولما ادى زميلك او صاحبك حاجه اصغر هو ما عندوش غير العضله دي. وعشان كده على فكره احنا لازم ندرك ان اللي بيحصل في مصر ده بيحصل في كل حته في الدنيا، بس احنا ما حصلناش تسونامي. ليه؟ لان احنا مش قد التسونامي. فربنا عادل جدا، فلازم ندرك ده، ان احنا نبطل نعيش بيحصل لنا وليه يا رب واللي احنا فيه. لا، هو على فكره هيحصل، ده وعد ربنا. ربنا وعدنا، قال لنا هيحصل لنا ظروف. كويس. فده اول نستوعب فكره الفكره هايل. ده اول حاجه لازم ابتدي ادرك ده.
رقم 2 لازم ابتدي ادرك حاجه مهمه جدا جوايا، وهي حاجه 8 بنسميهم حراميه الطاقه الايجابيه. حلو قوي، هات لنا الحراميه دول. مين الحراميه دول بقى؟ لازم بعد بقى ما ابتدي انا اقول كل الناس بيحصل لها ظروف، ابتدي ادرك ان الحراميه دول وظيفتهم يدوني افكار سلبيه تخليني ابتدي مشاعري تبقى سلبيه، فنضارتي تبقى سلبيه. دول شياطين. مين شياطين بقى ال8 دول؟ شياطين ال8. واحد منهم بس ما تعملش دي كده تطلع واحد منهم بنسميه الانا، اللي هو الانا. الاول ما حد يجي يقول لي انت غلطان في كذا، انا يتقال لي الكلام ده، انا يحصل لي كده. تاني واحد بنقول عليه صعبان عليا نفسي. احنا طول النهار صعبان علينا نفسنا. ليه يا رب احنا بيحصل لنا كده في مصر؟ ليه كل ما نفتح ليه بيحصل لنا كده؟ اشمعنى هو انا بعد ما عملت كل ده ومش عاجبهم، بعد ما بعمل كذا ومش عاجب، احساسي بالظلم على طول. تالت حرامي شهير جدا بنقول عليه المزاج، ان انا على طول لا انا قفلت، انا مزاجي، انا مش قادر، انا بعد ما شفت الخبر ده الدنيا خلاص سودت في وشي، انا هشتغل ازاي بعد ما حصل ده؟ رابع حرامي مهم جدا اللي بنقول عليه الخوف، ان انا على طول ابقى خايف. على فكره ده احنا داخلين على ايام مش عارفه ايه، ده احنا داخلين على كذا. فازاي ان كل واحد من الحراميه دول بيأثر فيا ويديني افكار سلبيه رهيبه. واحد منهم الافتراضات، اني افترض ان حضرتك قصدك تضايقني او قصدك تعمل كذا. سوء النيه وسوء الظن في الناس. الجهل، الكسل. واخر واحد وهو مهم جدا اللي هو الانسان السلبي. لان خد بالك انت بتقعد مع حد ايجابي بتحس ان انت طالع السلب بيديك طاقه سلبيه، لكن ممكن تقعد مع حد سلبي تحس ان انت عايز تموت دلوقتي. يجيب احباط تنتحر حالا. خلاص. فاول حاجه ان انت تدرك ان كلنا هيحصل لنا ظروف، واللي بيحصل لك ده عادي مش مفاجاه، فمن الطبيعي ان انت هتقابل شخصيات صعبه وحاجات صعبه وظروف صعبه، وتبتدي تدرك الافكار السلبيه دي وتبعدها عنك. وثالث حاجه مهمه جدا ان انت تبتدي تدرك، برضه الموضوع كله ادراك، ان وات ايفر اللي بيحصل لك، على فكره ايا كان اللي بيحصل يعني. اي حاجه بتحصل سواء على مستوى البلد او على مستوى حاجه شخصيه حصلت لك، على فكره هو خير رهيب، لان ربنا قال كده. ربنا قال في الانجيل ايه جميله بتقول كل الاشياء تعمل معا الى الخير. والرسول عليه الصلاه والسلام قال عجبا لامر المؤمن امره كله له خير. فكل حاجه بتحصل لك خير. عجيب والله، كله خير، كل حاجه. ومش بس خير، ده فرصه رهيبه ربنا بعتها لك تو ستريتش يور سكيلز. ودي حاجه احنا لا براح عليها شويه. فرصه رهيبه تستريتش مهاراتك، تقوي مهاراتك. ايوه كده عشان بس ليه بقى؟ محمد بتاعنا هيقع مننا كده، احنا كنا ماشيين كويس. لا لان احنا ادركنا تقوي مهاراتك. يعني تشدها كده، تشد تبقى مشدوده. ايوه، تبقى عصب كده زي الصعايده. احنا ادركنا. ودي لو حضرتك فكرت فيها برضو الموضوع كله ادراك ان ربنا حكيم سبحانه. وربنا الحكيم هو بيعمل لك دايما الحاجه الصح في الوقت الصح بالطريقه الصح. اي حاجه بتحصل لك، فحتى اللي بيحصل لنا ده على فكره هو مش صدفه. بيحصل لنا في مصر دلوقتي مش صدفه خالص. واي حاجه بتحصل لنا على المستوى الشخصي هي مش صدفه، هي جايه لنا حاجه صح في وقت صح بطريقه صح. فهي مش جايه لنا صدفه، دي فرصه عشان نكتسب مهارات جديده، ولولا انها هتحصل لنا مش هنكتسب المهارات دي. فبالعكس زي ما الشيخ الشعراوي كان بيقول حول المحنه لمنحه. فهي كده ان اي حاجه بتحصل لك هي مش صدفه خالص، ده جايه لك عشان عايزه تقوي مهاراتك. فدي حاجه مهمه جدا جدا لازم نبتدي ندركها، وده يدينا طاقه ايجابيه. احنا دايما بنقول للناس انا دلوقتي بشتغل يا داليا ورزقي قليل، تقوي مهاراتي في ايه؟ قولي لي اعمل ايه؟ ان رزقك قليل؟ ما انت اجتهد بقى. ما انت اجتهد بقى، ما دي حته بقى خطيره جدا. ما اقعدش بقول ده رزق قليل وخلاص. ورده ولا ما ينفعش. ما هي في بقى هنا بنقول عليها ايه بالعربي، هنقول عليها ايه بس بالانجلش بنقول عليها مس ليبلينج. بالعربي ان احنا بنقول ليبلينج غلط كلمه الرضا. انا ممكن اكون حاسه طب ما انا هرضى بقى، ما انا رزقي قليل، ما انا اصلي هعمل ايه، ما انا الحياه كده. واحده من اكبر التشالنجز عندنا ان احنا ما بنحاولش. ولما بنحاول كم مره؟ يعني سيدنا نوح قعد يدعو الناس كم سنه؟ كتير. يعني 950 سنه. امن بيه كام واحد؟ اكتر كتاب قال لك 70. يعني كان بيقعد يحاول قد ايه. احنا عندنا بقى نمبر 1 بنحاول مره او 2. اتحدى ان اقوى حد ممكن يحاول 3 مرات ويقول لك خلاص. وعشان كده دايما في مقوله جميله قوي تقول لك انت امتى بتفشل؟ لما بتبطل تحاول. لكن طول ما انت بتحاول مش مشكله، ده مش فشل. امشي واكعبل وامشي واقوم بس واحاول بطريقه واحاول ما اقعدش بقى جنب الكعبله دي. لا ما ينفعش خالص. فانا بقى والله رزقي قليل، فانا بعمل ايه؟ فانا بحاول كم مره، فانا بجتهد كم مره. ولازم ادرك طول ما انا ماشي ان اي محنه بتحصل لي
هي جايه لي فرصه. فهو حتى اللي احنا فيه في مصر دلوقتي، يعني دلوقتي لو ماشي في العربيه، انا دلوقتي زميلنا محمود التمامي طلع له سواق بتاع، راح داخل فيه، راح مكسر له عربيته. ده خير ده؟ خير طبعا. خير فرصه رهيبه. هو ربنا على فكره ممكن يكون ربنا بيختبر صبره، ممكن يكون ربنا عايزه يفكر بطريقه مختلفه، كان المفروض يامن عليها مثلا فيغير. يعني انا هقول لحضرتك حاجه مش بنساها ابدا. انا وانا في التاني مدير اشتغلت معاه، شخصيه عظيمه جدا، وكان بيمسك ريبورتاتي، وكنت طالبه ماجستير، وكان بيقطعها لي ويرميها لي في الارض. فكنت يعني اقول له ليه حضرتك بتعمل كده؟ يقول لي اصل النقطه ما وراهاش 2 سبيس، ده وراها 3 سبيس. فلولا ان ربنا جاب لي الشخصيه الصعبه دي وقعدت معاها سنتين، ما كنتش اتعلمت حاجات معينه. هي دي الحياه، ده اللي نفسي ناس يعني تفهموا، ان حتى اللي بيحصل لنا في مصر دلوقتي، احنا بلد عشنا او شعب عاش فتره كبيره في حاجه بنقول عليها كومفورت زون، منطقه الراحه. بنرجع بقى من المدرسه ولا من الشغل ونتفرج على التمثيليه الساعه، يعني هاديين قوي. فسبحان الله، هو ربنا اي حاجه بيعملها لنا دلوقتي بيعملها لنا عشان نقدر نقوي مهارات. واخر بقى فكره، وهي الفكره الرابعه المهمه قوي، ان احنا ندرك ان احنا عندنا جوب ديسكريبشن. يعني ليه اليابانيين عدوا هقولها بالعربي حالا، هقولها جوب ديسكريبشن، يعني توصيف وظيفي. احنا كبشر لينا توصيف وظيفي، لينا وظيفه. ايه هي صحيح. الوظيفه دي ايه هي بقى؟ ان احنا نشتغل ونعمر الدنيا ونشتغل. ده الناس، يعني ناس كتير قوي عارفه الكلام ده بس مش مدركاه. يعني انا عايزه اعرف دلوقتي، لو احنا عارفين ان احنا فعلا عندنا الوظيفه دي، ازاي قاعدين بقى منهارين من اللي بيحصل، ونقول ان مفيش امل والدنيا وحشه واصلي ومصر هتفلس والدنيا رايحه في داهيه، فالناس تروح الشغل مكتئب. يعني تفتكر الناس حضرتك اللي بتروح الشغل بتروح بايجابيه جامده جدا جدا لا خالص جدا؟ خالص. طب هتشتغل ازاي؟ مفيش ايجابيه خالص. هتنتج ازاي؟ هل هتعمل التوصيف الوظيفي اللي ربنا قال عليه؟ هل هتشتغل على ده بالطريقه دي؟ في حديث رائع للرسول صلى الله عليه وسلم بيقول لك اذا قامت الساعه وفي يد احدكم فسيله فليغرزها. يعني احنا لو انا وحضرتك قاعدين دلوقتي والناس قاعده هنا والقيامه بتقوم، تفتكر حضرتك ربنا بيقول لنا ايه؟ هجري. لا، ما هو ربنا بقى بيقول حاجه ثانيه. اللي انتوا بتعملوه ده خير، كملوه. كملوه. فالقيامه تقوم واحنا قاعدين نتكلم. يعني ده اللي احنا ده المسج بتاعت ربنا. عمل إنساني بالظبط كده، حاجة خير في شغلي بقى في أي مكان. والجميل في الحديث كل عمل خير، اللي بيكنس الشارع خير، واللي بيصلح المجاري خير، والمهندس اللي قاعد يخطط خير، والأم اللي في البيت، والدكتور اللي بيشتغل في المستشفى خير، كل حاجة، والأم اللي قاعدة تطبخ لعيالها بتعشيهم بالليل خير ومستنية جوزها. بالظبط كده. وحتة قوية قوي في الحديث ده بتقول إيه؟ إن وفي يد أحدكم فسيلة فليغرزها. مع إن إحنا عارفين على فكرة إن لو القيامة بتقوم الفسيلة دي هتطير. مفيش حاجه خالص. طب هو ربنا بيقول لنا كده ليه؟ عشان يعملوا. مالكوش دعوه بالنتيجه، اعملوا. النتيجه دي بتاعتي. فاحنا بقى تخيل حضرتك بقى، ده مصر وبيحصل لنا والحياه والدنيا، مالكوش دعوه. ورك، اشتغل. ده الفوكس بتاعك، ده التركيز بتاعك. دايما بقول للناس اشتغل ولا اقعد في الجامع. لا اشتغل، فوكس. ده الفسيله دي اكشن، زرع. انت اكيد هتصلي وهتعمل كل حاجه، بس ورك. ده اللي بنقول عليه. يعني ليه اليابانيين عدوا التسونامي بعد سنة؟ ايه اللي حصل؟ بيقول لك it is time to rebuild Japan. ده الوقت اللي نبني فيه اليابان تاني. وبدون زي ما بيقولوا كده لمحة صوت من صعبان عليه نفسه وحاسس بالظلم والقهر وليه بيحصل لنا كده. ما عندهمش الكلام ده. الناس دي مدركة، واحنا لازم ندرك ان ربنا بيقول لنا اشتغل. فيوم ما ربنا، على فكرة، يوم ما هنموت ده اليوم اللي ملناش لازمة فيه. بما ان ربنا ادانا يوم زياده، معنى كده ان احنا لينا لازمه ولينا دور. وعلى فكره يوم ما بنموت بيبقى الامر الالهي، يلا عجل يلا خلص، ده خلص موضوعه خلص. ربنا اداك يوم زياده، معناها ايه؟ ان نشتغل فيه. لازم تقوم تشتغل، لازم تعمل حاجه. حضرتك مش بالصدفه هنا، حضرتك ما فيش منك 2 في العالم. حضرتك عارف الحته دي ولا لا؟ صحيح. البصمه بتاعتي ملهاش حد. مش بصمه دي بس، ده انت الدي ان ايه من جوه. مفيش غيره. بصمه الايد، بصمه العين، صحيح. بصمه الودن، بصمه الوش، بصمه السنان. ومش بس كده، ده كمان فكريا مفيش حد مر بنفس ظروفك. ولذلك بنقول عليه، احنا عندنا في البروجرام بتاعنا انت ماستر بيس. يعني مفيش منك غير نسخه واحده بس. طب ربنا خلقك كده صدفه؟ عبث كده؟ لا، استغفر الله العظيم، ربنا ما بيعملش كده. ربنا بيخلق كل واحد، خلقني بالاختلاف ده لاني ليا وظيفه معينه جايه اديها. وقال لي على فكره
الجوب ديسكريبشن بتاعتي او التوصيف الوظيفي بتاعي اني اعمل فوكس. ده اللي احنا نفسنا المصريين نعمله دلوقتي. يعني هل انا في وسط كل الاحداث اللي بتحصل دي اقدر اعمل ده؟ يس، بادراكي للحاجات اللي قلنا عليها دي، بادراكي ان كلنا هيحصل لنا ظروف، اني اكسر الشماعات اللي قاعده بتقولها لي حراميه. ده استاذه داليا محتاج تفاصيل اكتر. اعتقد ان انا محتاج معاكي لقاءات ليا انا شخصيا. يعني أكيد. محتاج ان احنا نعمل اكتر من لقاء. أكيد. لان انا كنت فاكر انك هتقولي 4 اسباب للسعاده عاديه كده وخلاص، انما انا عايز احكي لك هم الناس عشان يقدر في وسط همه ده يواجه الحلم اللي انت بتتكلمي عن حلم. مش بتتكلمي عن حقيقه. هي بالنسبه لنا حلم ان الناس لان الناس لو اتحركت كده مصر هتتغير خلال سنه، وده اللي احنا نفسنا نعمله. ازاي تتحرك، ازاي تخرج من الازمه دي؟ اعتقد هيبقى بينا لقاءات اخرى. هي قبل ما نقفل حته مهمه قوي، عقل وقلب. بس حط بوصله عقلك وقلبك على الاتجاه الصح، مرن عقلك وقلبك وغير دي بس كده. ايه دي بقى؟ النضاره بتاعتك اللي بتشوف بيها الدنيا والحياه والظروف وكل حاجه. ادراكك، نظرتك تتغير، الدنيا هتختلف. ده اللي انا بس نفسي مصر كلها تعمله دلوقتي، ان احنا مع كل ده ارجوكم احنا عايزين نشتغل. ده احنا قاعدين نعض في بعض وبنهاجم بعض وبنشتم بعض. شفت تويتر بقى عامل ازاي؟ يعني تويتر انا بقيت متضايق منه. كل حاجه حوالينا، وده معناه الناس كلها كل اشاعات وحكايات والناس عماله ترغي. تحس ان الناس بلد طايره كده وما بنعملش حاجه. وده يعني انا كنت لسه بفكر استاذ محمود وانا جايه في السكه، الحمد لله الواحد بيسافر كتير وبيحضر كونفرنسز كتير وكورسز كتير بره، ودايما تلاقي ان الانسان المصري مميز جدا في اي مكان. يعني دايما بيبقى لينا كده عمق في التفكير واختلاف واراء. الهبوط اللي بيحصل له في بلده ده حلمي بقى انا، ده حلمنا بقى، ان الشخصيه المصريه الجميله اللي بتبان بره دي ان الناس لما تشوفها تعرف ان ده هو عميق، لانه هو عنده حضاره، هو صاحب فكر، بس ده يبقى منعكس في بلده بقى. ده الحضاره والفكر دول موجودين في الجينات بتاعتنا. ده جوانا احنا وجاي من سنين كتير. فدايما تلاقي دايما المصري على فكره صغيرين كبار هتلاقيهم مختلفين في اي مكان. صحيح. فهو مختلف، بس ده مش منعكس في بلده. يعني اللي يبص كده من بره يقول لك لا كرامه للنبي في وطني، يعني ان هم في وطنهم متبهدلين، بس احنا جزء من البهدله دي. فالموضوع مش يعني صعب علينا. يعني احنا جزء من البهدله طبعا. يعني احنا مشاركين فيها على نفسنا طبعا. والموضوع مش صعب، احنا عندنا حاجات كتيره قوي، بس احنا محتاجين كمصريين دلوقتي ارجوكوا نغير طريقه تفكيرنا، تفكير ايجابي وتمرين عضلات عقولنا وقلوبنا. ده اللي احنا محتاجينه عشان نضارتنا هي اللي هتخلينا نتصرف بطريقه مختلفه. وهنسال بقى ازاي نتخلص من الشماعه وازاي نتخلص من النضاره. ان شاء الله يجمعنا لقاء اخر. استاذ داليا سعفان، انا بشكرك وانت يعني عملتي لي نوع من انواع البهجه الحقيقه. ده اللي احنا بنسعى كل يوم عندنا ان احنا نعمله. عملتي لي وارجو ان يكون وصل للمشاهد ان انت ابهجتيني، حسيتيني ان في امل. لا طبعا على فكره في حاجه كويسه بتحصل. دي حاجه مهمه قوي، ان احنا ارجوكوا ما حدش يقول ما فيش امل، مصر عمرها ما تتغير. انا بابايا دكتور في الجيوفيزيكس. حيهولي لانه عارف يربي الحقيقه. ربنا يخليك. يعني رباكي كويس وعلمك كويس الحقيقه. ربنا يخليك. حيهولي واحنا محتاجين علمك دوت ان شاء الله. يكون لينا لقاءات اخرى. شكرا. اشكرك جدا. شكرا.